السلام عليكم. بالنسبة للتلاميذ الثانية باك وشعبة العلوم التجريبية بالمسالك ديالها وكذلك شعبة العلوم الرياضية. إذا في هذه الحصة إن شاء الله غادي نخصصو هذا الدرس، يعني نقسمو الدرس على فقرات. إذا نشوفو مجموعة يعني تضم المجموعة R اللي كنسميوها مجموعة الأعداد العقدية. إذا شنو هي هذه المجموعة والعمليات الحسابية اللي فيها هو اللي غنشوفو إن شاء الله في هذا الدرس هذا. دونك كتقديم بالنسبة لهذويا الأعداد العقدية غنديرو بارتي عام. إذا كتقديم للمجموعة سي. إذا هذه المجموعة سي كي كتكتب أون جينيرال يعني مجموعة الأعداد العقدية كتسمى مجموعة الأعداد العقدية. إذا هذه المجموعة هذه كتقديم إذا كتقديم هذه المجموعة تقديم. دونك هذه المجموعة سي يعني كتكتب أون جينيرال بحال هكا. دونك سي يعني كنرمزو لها بالسي. إذا هي العناصر اللي كتكتب بحال هكا أ بلس إي بي فوالا افيك بحيث أ و بي عنصرين من ال يعني أعداد حقيقية. ولكن هذه المجموعة هذه فيها واحد الميزة خاصة كتميز بها على المجموعات الأخرين، هو أن فيها واحد العدد، واحد الكائن رياضي اش كيحقق لنا كرمز يعني رمزولو بإي ولكن كيحقق لنا شنو؟ إي أو كاري. إي أو كاري تيكال موان زان. دونك هاد العنصر هذا تفرع المجموعة هادي دونك هي هادي، ولكن فيها واحد العنصر اللي كيحقق لنا إي أو كاري تيكال موان زان. فوالا هادي هي لونسومبل سي صافي. دونك لونسومبل سي يعني مجموعة الأعداد العقدية يعني لونسومبل دي نومبر كومبلكس هي اللي كتقسم لنا بحال هاد الشكل هذا. إذا فيها دونك فيها عددين بطبيعة الحال حقيقيين كينتميو لونسومبل R. الوغ سي هي هادي. الوغ سي هي A الوغ بلس إي بي فوالا افيك A إي بي عناصر من المجموعة R. ولكن هذه المجموعة هذه شنو باش نعرفها على المجموعات الأخرين؟ هو أن فيها واحد العنصر غير حقيقي يعني ايماجينير تخيلوه أو فوالا اللي كيحقق لنا شنو؟ كيحقق لنا المربع ديالو كيساوي ناقص واحد. هذا به باش كتميز المجموعة سي. هذا يعني مجهولة القيمة ديالو فوالا. إذا هو كائن رياضي كيحقق إي كاري تيكال موان زان صافي. إذا هذه هي لونسومبل سي يعني مجموعة الأعداد العقدية يعني هما العناصر اللي كيتكتبوا بهذا الشكل، بمعنى كل عدد عقدي كيتكتب على الشكل A بلس إي بي صافي. إذا هذا كتقديم للمجموعة ديال الأعداد العقدية فوالا. دونك هنا غادي نشوفو يعني الأشكال اللي يمكن يظهر عليها هاد المجموعة هادي، هاد الأعداد العقدية هادي. يعني كل عدد عقدي يمكن له تكتب بواحد الصيغة معينة. أول حاجة غنشوفو الأول الشكل الجبري فورم الجبريك فوالا. إذا غنديرو أولا واحد ألوغ الشكل الجبري لعدد عقدي فوالا. إذا الشكل الجبري لعدد عقدي فورم الجبريك ذا نومبر كومبلكس. إذا الشكل الجبري لعدد عقدي. إذا غالبا حنا في الأعداد العقدية كنرمزو لهاد العدد العقدي بالزاد. ألوغ إذا الشكل الجبري لعدد عقدي إذا غنكتبو كل عدد عقدي يكتب بصفة وحيدة يعني بصفة عامة يعني بصفة خاصة بصفة واحدة. مثلا ناخذ بصفة واحدة هذا الشكل شنو بحال هكا. ألوغ زاد هذا هو الشكل الجبري. ألوغ زاد كنرمزولو بالزاد فوالا اللي كيساوي لنا أ بلس إي بي. هذا هو الشكل الجبري ديال العدد العقدي صافي. إذا هذا يعني الشكل الجبري لعدد عقدي فوالا. إذا كنرمزو بالزاد. ألوغ زاد تيكال أ بلس إي بي
إذا هذا هو الشكل الجبري لعدد عقدي، بما أن كل عدد عقدي يمكن نكتبوه على الشكل الجبري بصفة وحيدة على هذا الشكل هذا. صافي؟ فوالا. دونك هنا غادي نطرقو في هاد الحصة هادي غير التعاريف و لي نوطاسيون يعني. فوالا. هاد هذا عنده واحد السمية، وكذلك هاد بي عنده سمية. ألوغ هذا كيتسمى البارتي ريال. البارتي ريال بمعنى الجزء الحقيقي. هذا غادي نسميوه هو الجزء الحقيقي. ألوغ كنرمزولو باش كنديرو لو ريال. ألوغ لو ريال كنديرو لو ريال دو زد سي أ. فوالا. إذا بمعنى كل عدد عقدي كيتكون من جوج ديال لي بارتي. بالنسبة ل أ كيتسمى لنا الجزء الحقيقي بارتي ريال، كنرمزولو ب ار او لو ريال دو زد سي أ. صافي. وكذلك بالنسبة ل بي، ألوغ بي كذلك يسمى الجزء، نسميوه الجزء التخيلي. ألوغ بي هو الجزء التخيلي. دونك وكنرمزولو باش إي. فوالا إي إم دو زد اللي هو التكرار بي، يعني ليماجينير دو زد هو بي، الجزء التخيلي إي إم زد دو التكرار بي. فوالا. ألوغ شنو حنا دابا عندنا؟ بمعنى هاد النومبر كومبلكس وبيان هاد العدد العقدي كيتكون من جوج ديال لي بارتي. كاينه البارتي أ اللي كتسمى الجزء الحقيقي وكنرمزولو لو ريال، يعني صدير لو ريال دو زد سي أ. فوالا. وكاينه البارتي الأخرى اللي مضروب فيها هاد الإعادة كتسمى لنا الجزء التخيلي وكنرمزولو إي إم دو زد سي بي. فوالا. إذا هادي هي سكون أبيل، يعني هادي هو الشكل الجبري ديال العدد العقدي. كيتكون من جوج ديال لي بارتي، كاينه بارتي ريال وبارتي إيماجينير. فوالا. إذا هذا ما يسمى بالشكل الجبري لعدد عقدي. فوالا. إذا غادي نشوفو إكزامبل. فوالا. ألوغ غنديرو الأمثلة. إذا نعتبر العدد التالية. مثلا العدد الأول، مثلا زد إيكال 2 موان إي راسين دو. فوالا. ألوغ عندنا زد هو 2 موان إي راسين دو 2. دونك لو ريال دو زد، ألوغ لو ريال دو زد يعني الجزء الحقيقي ديال زد هو جوج. و l'imaginaire ديالو بيان سور، l'imaginaire دو زد هو موان راسين دو 2. داكوغ. فوالا. إذا تقريبا واضحة. بمعنى في هذه الحالة لو ريال، ألوغ عندنا زد شنو هو؟ زد هو 2 موان إي راسين دو 2، يعني جوج ناقص إي جذر جوج. ألوغ لو ريال دو زد يعني الجزء الحقيقي ديال زد قلنا هو هذا، دونك هو جوج. l'imaginaire دو زد هو العدد اللي مضروب فيه، دونك هو موان راسين دو 2. فوالا. نشوفو مثال الثاني. ألوغ دو مثال جوج زد مثلا 3 زائد جوج إي. فوالا. إذا تو سامبلومون لو ريال دو زد، لو ريال دو زد سي 3 et l'imaginaire de z c'est 2. Voilà. إذا لو ريال دو زد سي 3 يعني البارتي ريال ديال زد هو 3 والإيماجينير ديال زد هو 2. أعتقد أنه مفهوم. صافي. بما أنه كل عدد عقدي كيتكتب على الشكل أ بلس إي بي، يعني كيتكون من جوج ديال لي بارتي. كاين البارتي ريال الجزء الحقيقي وكاين الجزء التخيلي. صافي. فوالا.
الوغ غادي ندوزو لحاجة أخرى. الوغ مثلا غادي نديرو على شكل تمرين، نديرو هاد ليكزارسيس. الوغ تمرين، إذا أوجد الشكل الجبري، أوجد الشكل الجبري، ولا مكتوب على الشكل الجبري، أوجد الشكل الجبري للأعداد التالية، للأعداد التالية، الأعداد العقدية. إذا 1 Z est égal 2 moins I fois 3 plus I. فوالا. إذا عندنا عطاونا واحد زد الحالة الأولى غنشوفو. ألوغ عندنا زد هي 2 moins I fois 3 plus I. صافي؟ دونك هي 2 ناقص I عامل 3 زائد I. إذا المطلوب هو أننا نعطيو شنو؟ نكتبو هاد العدد علاش؟ على الشكل الجبري. دونك هنايا غادي نتسائل واش هاد العدد راه على الشكل الجبري ولا لا؟ هذا مراهش على الشكل الجبري، حيت قلنا كل عدد عقدي كي كيتكتب خصو يتكتب هاد العدد العقدي باش يكون على الشكل الجبري، خصو يتكتب على هاد الشكل زد أ بلس إي بي. هذا هو الشكل الجبري ديال العدد العقدي. إذا لاحظوا عندي هذا، واش هذا راه على الشكل الجبري؟ لا، بما أنا خصني نردو بحال داك الشكل. إذا شنو غندير أنا؟ غادي نشر هاد ندير العملية الحسابية. دونك 6 2i moins 3i moins i au carré. فوالا. مفهوم؟ إذا هنا يلاه نشرنا. دونك 6 2i moins 3i. فوالا. دونك 6 plus 2i moins 3i moins i au carré. حنا شنو كنعرفو على i au carré؟ كيساوي لنا شحال؟ كيساوي ناقص 1. غادي نعوضوه. دونك كتولي لنا فوالا هي 6. دونك 6 هادي مع هادي 2i موان 3i دونك سي موان i، وهادي i au كاري هي ناقص 1 مع هاد الناقص تولي زائد 1. الوغ البارتي هي هو 7 ناقص i. فوالا. إذا ها هو العدد دابا كتبناه على الشكل الجبري. صافي. إذا نشرنا هادشي هذا. فوالا. الوغ عطاتني 6 دونك 2i 2i ناقص 3i هي ناقص i، مي شنو عندنا هنايا؟ i au كاري هي ناقص 1. لأن هادي هي باش متميزة لهاد المجموعة هادي. شفنا بأن كتحقق لنا i مربع يساوي ناقص 1. دونك i مربع باش عوضناه بناقص 1 دونك مع الناقص غتولي زائد. دونك ها هي 7 ناقص i. إذا هذا راه على الشكل الجبري. علاش؟ لأنها البارتي ريال هو 7 والبارتي ايماجينير شحال؟ هو ناقص 1. فوالا. إذا يمكن نكتبو بأن دونك لو ريال، الوغ لو ريال ديال زد في هاد الحالة هو 7 والايماجينير ديالو سي موان 1. صافي. فوالا. لأن هذا هي موان 1. داكوغ. فوالا. بمعنى كل عدد عقدي حنا خصو يتكتب لنا على الشكل هاد الكتابة هادي أ بلس إي بي. هذا هو الشكل الجبري ديال لو نومبر كومبلكس. دونك غنشوفو مثال آخر. أعتقد أنه يعني واضح باش منطولش بزاف. إذا هذا هو الشكل الجبري ديال هاد القضية. يعني إلا عطاوكم بحال هكا كتحاول نتا تنشر تقوم بالعمليات الحسابية باش تلقى الشكل الجبري. يعني غنشوفو يعني حاجة أخرى. ألوغ دابا جوج دو. إذا هنا مرافق عدد عقدي. مرافق عدد عقدي. كونجيغي دان نومبر كومبلكس. مرافق عدد عقدي، وهذا مهم. إذا غنكتبو الخاصية يكون زد عدد العقدية. إذا مكتوب هذا الشكل الجبري. إذا زد هو أ
plus I B. Voilà. إذا نكتبو مرافق العدد Z هو العدد الذي نرمز له باش Z بار، هذا هو الرمز ديالو، كنديرو Z ونديرو فوق منو بار بحال هكا اللي كيساوي لنا A. هذيك التغيير كانت هنا عندنا زايد، هنا غتولي موان إي B. فوالا. إذا هذا هو مرافق عدد عقدي. إذا مرافق عدد عقدي. إذا ليكن زد عددا عقديا خصو يكون مكتوب دائما على الشكل الجبري. فوالا. إذا مرافق العدد العقدي زد هو العدد زد وكنديرو له بار الفوق. زد بار. زد بار كنرمزولو بزد بار اللي كيساوي لنا أ موان إي بي. داكوغ. إذا هذا هو المرافق ديال العدد العقدي، يعني إلا عندنا بلس كترجع لنا هنا موان. إذا هذا هو ما يسمى بمرافق عدد عقدي. صافي؟ فوالا. إذا غنشوفو أمثلة على هذا. مثال. إذا ليكن زد عدد عقدي مكتوب على الشكل جذر جوج مثلا ناقص 3 إي، هذا عدد عقدي. ألوغ زد هو جذر جوج ناقص 3 إي. إذا المطلوب أنا بغيت نلقى المرافق ديال هذا العدد زد. إذا شنو هو المرافق ديالو؟ تو سامبلومون غنجي نكتب بحال هكا. دونك زد بار. ألوغ هادو كنخليهم دونك راسين دو دو. شنو عندي هنا؟ موان كترجع بلوس 3 إي. فوالا. إذا عندي واحد العدد عقدي زد هو هذا. دونك هو جذر جوج ناقص 3 إي. إذا هذا مكتوب علاش؟ على الشكل الجبري. أنا بغيت المرافق ديالو. إذا غنرمزلو بالزد بار وغادي نجي هاد الأعداد كنخليهم، ولكن كنشوف غير الإشارة اللي حدا هادي كي داير هنا هذا سالب، إذا غادي يولي لي زايد والعكس هذا. صافي؟ بما كنغير أنا غير هاد الإشارة ديال هاد العدد اللي حدايا بالنسبة للمرافق ديال العدد العقدي. صافي؟ أما الأعداد كيبقاو بلاصتهم، غير هاد البسين هنا الإشارة اللي حدايا إلا كانت ناقص كترجع زايد والعكس هذا. إذا هذا هو زد بار. فوالا. إذا غادي نشوفو واحد التمرين باش نطبقو عليه هاد الخاصية ديال المرافق. ألوغ التمرين. إذا أوجد الشكل الجبري. أوجد الشكل الجبري للعدد زد. هذا العدد اللي هو زد يساوي 1 زائد 2 إي مقسوم على 3 زائد. إذا المطلوب هو أننا نوجد الشكل الجبري ديال هذا العدد هذا اللي هو زد. إذا أوجد الشكل الجبري للعدد زد يساوي 1 زائد 2 إي على 3 زائد إي. إذا المطلوب هو أننا نلقاو الشكل الجبري ديال هذا العدد هذا. إذا هنايا يعني العدد العقدي كي خصو يتكتب على الشكل أ زائد إي بي. ألوغ هنا شنو عندنا إي في المقام. إذا هنا غادي نستعملو شنو؟ غادي نستعملو المرافق ديال العدد عقدي، يعني بحال الجذور المربعة ملي كتبغي تحيد الجذر من التحت ولا من الفوق شنو كدير؟ كضرب في المرافق ديالو. إذا حتى هنايا خص ديك إي اللي عندنا في المقام خصنا نحيدوها. وباش نحيدوها حنايا؟ غنحيدوها باش بالمرافق نضربو المقام فاش؟ في المرافق ديالو. صافي؟ داكشي اللي غنديرو. دونك هادشي غيساوي لنا دونك 1 زائد 2 إي. ألوغ عامل لاش غادي نضرب هذا في المرافق ديالو. شنو هو المرافق ديال هذا؟
هو 3 شنو عندي هنا زائد دونك هي ناقص اي اذا نضرب فيه الفوق والتحت دونك 3 موان اي الوغ سيرو 3 بلس اي فوا 3 موان اي داكوغ اذا هذا هو باش نحيدو ديك الاي من التحت باش ترجع لنا الكتابه الجبريه صافي. اذا عندي هنا غنضرب هذا في المرافق ديالو ها شحال المرافق ديال 3 زائد اي دونك هو 3 ناقص اي غنضرب فيه الفوق والتحت هنا وصافي. دابا ندير العمليه الحسابيه اللي بحال هذا يعني عادي يعني نحسب فوالا. اذا نحسبو دابا هادشي فوالا. اذا هنا 3 بطبيعة الحال ناقص اي فوالا زائد 6 اي الوغ شوفوا هنايا عندي 2 اي فوا موان اي دونك صافي موان 2 اي او كاري الوغ سيو هذه متطابقه هنا ا موان بي فوا بلس بي يعني غتعطيني شنو؟ غتعطيني 9 زائد ولا ناقص اي او كاري لان هذه ا موان بي فوا بلس بي دونك هي بطبيعه الحال نحسبو دابا دونك 3 دونك لاحظوا هنا اي او كاري شنو غيعطيني؟ غادي يعطيني ناقص 1 دونك غتولي لينا 2 مع 3 هي 5 الوغ بلس 5 اي الوغ سيرو عاوتاني هنايا موان اي او كاري شحال هي موان غتولي لي زائد 1 دونك على 10 ودابا نقسم هادشي هذا باش نعزل البارتي ريال بوحدها والبارتي ايماجينير بوحدها دونك هي 5 على 10 اللي هي 1 على 2 الوغ بلس 1 سور 2 اي فوالا. وهاني حصلت على الشكل الجبري صافي. اذا شنو درنا هنايا؟ نشرنا هادشي هذا فوالا. دونك هنايا غير هنايا لاحظوا هنا عندي اي او كاري اي او كاري دائما هو ناقص 1 صافي تخرج لنا العلاقه هذه و 6 اي ناقص اي 5 اي صافي. ملي كتبنا هكا كنحاولوا نعزلوا البارتي ريال والبارتي ايماجينير يعني اللي فيهم العدد اللي فيه كنعزلوه بوحدو والعدد الحقيقي الاخر كنخليوه بوحدو دونك هي 5 على 10 زائد هادشي هذا. غير هنايا عاوتاني هذه هي 9 موان اي او كاري اي او كاري شحال هو ناقص 1 مع الناقص غيعطيني 10 صافي نقسمو دونك هذا على هذا وهذا على هذا دونك هي 1 على 2 زائد 1 على 2 بمعنى البارتي ريال ديال الزاد هو 1 على 2 والبارتي ايماجينير هي 1 على 2 داكوغ. اذا هكا كنحصلوا على عندنا الى عندنا اي في المقام يعني حنا كنستعملوا الكونجيكي ديال العدد العقدي داكوغ فوالا. الوغ غادي نشوفو يعني خاصية وحدة أخرى الوغ 3 معيار عدد عقدي معيار عدد عقدي الوغ معيار عدد عقدي معيار عدد عقدي يعني موديول d'un nombre complexe فوالا. إذا بالنسبة لهذا المعيار هذا كيفاش كنحسبوه؟ إذا القاعدة دونك ليكن زد لاحظ دائما زد على الشكل الجبري ليكن زد يساوي أ الوغ بلس إي بي داكوغ. إذا هذا زد هو أ بلس إي بي. إذا حنا بغينا هذا المعيار هذا كيفاش كنرمزو ليه وشحال كيساوي. إذا العدد نكتبو التعريف العدد الحقيقي موجب قطعا بطبيعة الحال العدد الحقيقي الموجب إذا العدد الحقيقي الموجب الذي نرمز له ب بحال القيمة المطلقة زد نبداو بالزد يسمى
يسمى معيار العدد العقدي Z. فوالا. إذا معيار العدد العقدي، إذا ليكن Z دائما كنكتبو على الشكل الجبري، ليكن Z هو A بلس IB. إذا العدد الحقيقي الموجب قطعا خصو يكون قطعا بطبيعة الحال، الموجب قطعا الذي نرمز له ب هكا Z قيمة مطلقة بحال القيمة المطلقة يسمى معيار العدد العقدي Z. ودونك شحال كيساوي لنا بطبيعة الحال بحال هكا. ألوغ Z كنكتبو بحال هكا معيار Z. فوالا. إذا هو رسمي جذر مربع A au carré plus B au carré. Voilà. إذا هي A au carré plus B au carré. إذا هذا هو معيار العدد العقدي. فوالا. إذا باغ ديفينيسيون يعني التعريف ديالو. دونك معيار Z هو رسيم جذر مربع A au carré plus B carré. Avec A ou B هما هاد النومبر هنا، يعني هو البارتي ريال، يعني لو ريال او كاري زائد ليماجينير او كاري. صافي يمكن نكتبوه بحال هكا، هو لو ريال، يعني هذا لو ريال او كاري مع ليماجينير او كاري. صافي فوالا. إذا هذا هو معيار عدد عقدي. فوالا. نعاود نشوفو مثال. مثال. إذا عندنا زد يكون زد هذا العقدي كيساوي لنا 3 ولا مثلا 2 موان 4 إي باغ إكزومبل. فوالا. إذا عندنا هذا العدد العقدي مكتوب على الشكل الجبري ديالو. دونك زد هو 2 موان 4 إي. إذا المطلوب هو أن يلقى المعيار ديال زد. إذا ألوغ معيار زد هكا هو رسيم A au carré plus moins 4 au carré. Voilà. إذا لو ريال au carré plus l'imaginaire au carré بطبيعة الحال. دونك هو رسيم كاري أنا 4 plus 16. دونك هو رسيم هنا هو دونك جذر 20 اللي هو 2 جذر 5. صافي. فوالا. إذا المعيار ديال العقدي بحال هكا. دونك عندنا زد هو 2 موان 4 إي. ألوغ معيار ديال زد هو الراسين كاري ديال لو ريال أو كاري بلس ليماجينير أو كاري. دونك اللي كيعطينا هاد القيمة هادي. صافي. إذا هذا هو المعيار هذا العقدي. فوالا. إذا فقط هذا كتقديم وبعض الخاصيات اللي شفنا. إذا من بعد إن شاء الله غادي نكملو في الحصة الجاية إن شاء الله. إذا بعد ما شفنا يعني واحد التقديم ديال العقدية، المعيار، المرافق والشكل الجبري. إذا باش ما نطولش عليكم، إذا هادشي اللي في هاد الحصة باش نحبسو يعني. إذا نخليكم يعني حتى الحصة الجاية إن شاء الله، ونزيدو توسعوا لي الدرس وتمارين تطبيقية، وهكا إن شاء الله غادي نمشيو للدرس بشوية بشوية. إذا السلام عليكم والتوفيق إن شاء الله.